شويه الحماس والنشاط باش نبداو الفيديو. هذا هو البيت تاع القناه، الحماس والنشاط والرياضه. السلام عليكم كاملين، مبروك عواشركم. جيت رجعت لكم اليوم بواحد الفيديو جديد. كما كتعرفوا نقصت 31 كيلو في عام ونص، وبغيت نوريكم ونعطيكم لي بوتيت زاستوس اللي درت باش طيحت هاد 31 كيلو. وبالطبع السر اللي كاين والفن اللي كاين في هاد لا بتيت هيستوار انني درت الرياضه ديالي في الدار وخدمت في الدار وقدرت نهبط هاد لي كيلو. دونك باش ما تقولوش ما عنديش الوقت، لا خدامه لا عندي الدراري، كنمشي كنجي كنقرا، الوقت صعيب، كنحشم كنمشي ندير لاصال مي كيكونوا الناس كيبقاو يشوفوا ما كنبغيش، انا شويه ان تي بو بوديك ووت. دونك جبت لكم تمارين اللي كيداروا في الدار وبغيت نوريهم لكم ونتقاسمهم معكم باش بديت الرياضه ديالي في الاول. قبل هذا بغيت نشرح لكم اننا ملي كنديروا الرياضه كيكون الكارديو وكيكون لا ميسكولاسيون. دونك ملي كيكون عندنا وزن كبير وباغيين ننقصوا بزاف، ضروري سي انكونتورنابل خاصنا ندوزو من الكارديو. الكارديو هو النوع تاع التمرين اللي كنديرو لان النبضات ديال القلب ديالنا كتجهد كتطلع، كنحسوا بحال كنقولوا حنا عندنا مشى ليا السفل، بحال ملي كنطلعوا الدروج تقريبا. دونك بحال هكا تقدر تكون جري، تقدر تكون جري على طابي دو كورس ولا جري في الزنقه، تقدر تكون زومبا، تقدر تكون لايروبيك. كاين بزاف تاع الرياضات اللي كيطلعوا الجهد ديال النبضات ديال القلب. هذا النوع هذا هو الكارديو. الميسكولاسيون ملي كنخدموها كنخدموا عضله معينه، يا كنبداو الفوق ديال الجسد يا كنبداو لتحت ديال الجسد يا كنخدموا الجسد كامل. بيان سور كيكونوا في حصص متفرقه، يا الفوق يا لتحت يا الجسد كامل، ما كنجمعوهمش كلهم نهار واحد. علاش؟ حيت العضله اللي كنخدموا يا كتكون بالوزن ولا ماشي بالوزن. من الاول ملي يلاه كنبداو، من الاحسن ويستحسن نبداو بوزن خفيف ماشي وزن ثقيل بزاف على حسب كل واحد والجهد ديالو، ولا بالوزن ديال لو كور ديالنا تو سامبلومون. ملي كنديروا بحال هكذا وكنبداو كنخدموا عضله معينه. نعطيكم مثال، بحال دابا خدمت بلوز او موان خدمت الدراع ديالي، ما غاداش نقدر نخدم الدراع ديالي اليوم ونعاود نخدمو غدا ولا نخدمو بعد غدا، حيت العضله خاصها واحد الفتره ديال الراحه بين 48 و 72 ساعه، يومين 3 ايام باش كترتاح. علاش كنديروا عاد 3 لي سيونس تاع الميسكولاسيون وتاع الكارديو ملي يلاه كنكونوا بادين، باش ما كنديروش ديك به فيه، حيت غنبداو غنعطيو الدق ومن بعد غادي يضرنا الجسد ديالنا بزاف، وغادا تجينا ديك الديموتيفاسيون غنقولوا بناقص منه، انا كنمشي باش نقص كيلوات كنولي ما قادراش تنزيد. نو، حنا غنخدموا بشويه بشويه، دقه دقه. 3 ايام في السيمانه غنوريكم التمارين اللي خاصهم يداروا، وجيت باش نشرح لكم خصوصا اوستي علاش كنديروا الكارديو وعلاش كنديروا الميسكولاسيون. الكارديو غادا ندير لكم اليوم تمارين تاع الكارديو اللي ما فيهم لا وزن لا والو، كيحتاجوا جوج طابي في الارض، وهما باش انا بديت كنخدم في الدار وبانت فيهم نتيجه من بعد شهر. دونك غادي نوريكم هاد التمارين، وهاد التمارين هما اللي كيطلعوا النبضات تاع القلب، دونك كيتعتبروا كارديو وكيحرقوا سعرات حراريه مرتفعين في واحد الوقت وجيز. ملي كنديروا الميسكولاسيون كينقص الحرق ديال السعرات الحراريه. نعطيكم مثال، غندير نص ساعه ديال الكارديو غنقدر نحرق 400 سعره حراريه، غندير نص ساعه تاع الميسكولاسيون نقدر نحرق 200 300 على حسب كيفاش درت لا ميسكولاسيون وعلى حسب باش خدمت واش من وزن استعملت. هذا ماشي معنيته ان الميسكولاسيون ما كتحرقش، او كونطرير، الميسكولاسيون كتعاوننا باش ملي كنفقدوا داك الوزن ديالنا ما كنفقدوش بواحد الترهلات، كنفقدوه وكيكون عندنا واحد التكوين عضلي، وكي كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا ما كنرقاقش وكنولي مجلده، لا كنرقاق وكنرقاق بواحد التماسك وواحد التناسق في الجسم ديالي، حيت العضله كتخدم وكيخصها واحد الوقت باش كتريكوبيري داكشي اللي حرقات. نفس الشيء في الكارديو، دونك خاص واحد توازن. دونك نخدم نرتاح نخدم نرتاح. مثال، نبداو بحال دابا نهار الاثنين غادا نخدم الجسد من الفوق، نرتاح ليا نهار الثلاث، نهار الاربعاء نخدم الجسد من التحت، نهار الخميس نرتاح، نهار الجمعه الا كنتو باغيين تضربوا كسكسو نهار الجمعه ما تكثروش، خدموا لتحت ديال الجسد ولا الكور كومبلي. مي خاص تكون واحد لاليمونطاسيون، واحد النظام غذائي اللي يكون متابع مع الرياضه اللي كنديرو. يعني ماشي غادا نمشي ندير الرياضه ونخرج وناكل
القصعه كسكسو ما جاتش، غنضرب ونقيس ناكل شويه، حيت كنديروا الرياضه خاصنا نعطيو لو كور ديالنا واحد الفتره باش يرتاح، وخاصنا وسي نولفو انه يبدا ياكل مزيان. الكسكسو راه بنينو كاع المغاربه كيعجبهم، ولكن ما خصناش نكثروا منه. فعاد ما نضرب 20 معلقه 40 ناري غنحرق الدواسه. فعاد ما نضرب 20 معلقه ديال الكسكسو ناكل 8 حتى 10 تاع المعلقه د الكسكسو، وناخذ الخضره ديالي والحيمات ديالي. هادشي انا غنطرق لكم فيه في فيديوهات اللي جايه ان شاء الله. دوك انا عطيتكم مثال. الخبز نقدروا حتى هو نقصوا منه شويه يكون احسن يستحسن. دونك خاص تكون واحد الحميه غذائيه بانتظام. وان شاء الله الفيديو الجاي غنحاول ندير معكم واحد الفيديو على النظام الغذائي والاكل الصحي، ولي او ميم طون نقدروا ناكلوا داكشي اللي حنا باغيين وداكشي اللي حنا مشهيين بواحد الطريقه اخرى اللي غتكون اكثر صحيه وتنفعنا اكثر ما تضرنا. حيت بعض المرات راه كناكلوا شي حاجه وكنقولوا زوينه ما فيها والو مي كتغلطنا اكثر من حاجه اخرى، ولا يقدر يكون داك الوقت اللي كناكل فيه ما مناسبنيش. دونك هادشي ان شاء الله غنتقاسموا معكم، وباش ما تقولوش غادي يجيني العكاز لا راه ما عنديش الوقت هذا، يلا هو معايا غادي نبداو ب10. دونك غادا نديروها 10 المرات بحال هكذا. غادا نحاول نهضر معكم في نفس الوقت اللي كندير معكم التمرين باش يكون شويه التفسيرات التكنيك باش ما يضركمش ركبتكم، ما يضركش ظهرك ليونش ولا رجلك ولا بحال هكا، ونحطوا الرجل بواحد الطريقه اللي تكون صحيحه. دونك بسم الله على بركه الله غادي نديرو 10 المرات. 1 2. دونك ملي ندير 1 حطوا رجليكم شويه عريضه على اونش ديالكم. دونك شويه عريضه ماشي بزاف، ما نديرش بحال هكا حيت غادا نتقصحوا هنا. دونك نديرو بحال هكذا. دونك نديروها 10 المرات بحال هكا. نحط الرجل ديالي ونبداو. دونك كنسدو وكنحلو كسوا رجلينا ولا يدينا. نبداو بالرجلين مسدودين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ملي نكونوا مبتدئين 10 مزيان باش الجسد ديالك ما يعياش الدقه الاولى. نديروا 2 سيمانات الاولين 10 المرات. غنعاودها معكم دابا شويه وحده مره وحده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ما تنساوش ملي تكونوا كديروها طالون على الارض، ما ديروش طرف صباعكم. الا درتو طرف صباعكم غتقدروا تقصحوا. غنحاول نعاود نديرها معكم في الجنب. دونك غنديرو بسم الله. غنديرو 1. دونك كنسد يدي كنحل رجلي. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نعاودها معكم في الجهه الاخرى باش تشوفوها مزيان بشويه. الاساسي اننا خاصنا نديرو الرياضه نديرو التمرين صحيح بواحد الطريقه اللي هي صحيحه باش ما تضرناش الشبيه ما يضرناش لونج باش ما نتوعتوش. خلاصه القول نعاودها معكم هذه المره باش تشوفوا مزيان. 1 2 3 8 9 10. هذا التمرين الاول. دابا غندير لكم التمارين 3 وحده مورا وحده باش تعطيك شويه الحماس. يلا هذه البدايه ومازال على بركه الله. 1 2 3 4 5 6. ما تنساوش حطوا رجلكم في الارض. 9 10. اللي عيات تستراح ماشي مشكل. غندوزو للتمرين الثاني. غنديرو معكم بحال هكا فاص حيت وريتو لكم بروفيل كبير. 1 ديما رجلي في الارض. 2 3 الكتاف يبقاو طالعين. 4 5 الفخذ يشوف في الارض. 6 7 الركبه ما تفوتش. 8 9 10. بحال هكا الركبه ما تدخلوهاش كتفكم يبقى طالع. فوالا حنا درنا ال10 تاع السكوات. دابا غادي ندوزو نتكاو واحد شويه ما فيها باس ومن هاني نخدمو. دونك نحاولوا نمسدو الركبه ديالنا وما نحطوش العنق في الارض. 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10. الا ما قدرتوش تقدروا ديروا واحد وتحطوا يديكم. هذا التمرين الثالث. التمرين الرابع، اللي بغات تستراح تستراح، اللي ما بغاتش تستراح تكمل، ما كاين حتى مشكل. الا ما كنتوش قدرتوا تكملوهم ب 10 وبغيتوا توقفوا تشربوا وتكملوا، ما كاين حتى مشكل. نتوما تمشيو على النمط ديالكم تتلقاو الريتم ديالكم بشويه بشويه. راه البدايه اللي صعيبه. دابا غنديروا سكوات وكننقزوا. 1 2 شوفوا لي رجلي. 3 4 كنحط الرجل كلها. 6 7 8 9 10. الكتف ما يدخلش، يبقى واقف. دابا غادي ندوزو للتمرين الثالث الرابع. اسمحوا لي حنا واقفين، خطوه للامام وخطوه للورا يا اختي، ونديرو بحال هكا. انا باش غادي نوريكم. فوالا، ونهبط. 1 2 الركبه ما تطلعش. 3 4 القدم يبقى في الارض. 5 6 7 8 9 10. نرجع ندير الرجل الاخرى. الرجل كتبقى ثابته على الارض، والطالون اللور الصباع الكبار اللي كيبقاو شادين القداميين. 1 2 3 4 5 6 7. يلا العيالات. 8 9 10. ما تديرش عيالة، راه شويه. المهم ديما النشاط والحمد لله على كل حال. واللي بغى يقول يقول، اللي بغى يدير يدير، كل يعيش حياته وكل يعوم بحره. المهم نتمنى يكونوا هاد الحصص الرياضيه اللي درت معاكم عجبوكم. وإلا قدرتوا بحال دابا المره الاولى ديروا هاد التمارين، ريحوا ليا واحد 2 دقائق وعاودوا نفس التمارين 2 سيري. النهار الاول حيت يلا النهار الاول ماشي مشكل. وفي هذا النهار الاول انا دابا غنحبس. درنا 100 كالوري، دونك عندكم 5 دقائق تاع هاد التمارين اللي يخدموا لكم الكارديو. غادا تحيدي فيهم 100 وديري 5 دقائق الصباح 5 دقائق العشيه. الا ما قدرتيش ديري 5 العشيه و5 من بعد، على حسب النمط ديالك وعلى حسب نتيا والنهار ديالك شنو فيه وكيفاش تقدري ديري. مي هذا هما التمارين باش بديت، ومازال ان شاء الله نفسر لكم تمارين اخرى، ومازال نوريكم حوايج اخرين، وان شاء الله بالعزيمه وبالاراده كلنا نوصلوا. نتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقت زوين واستفدتوا من هاد التمارين اللي درت لكم. رونديفو ان شاء الله الجاي. ساسخا المره الجايه غنوريكم الاكل الصحي ولا لتحت تاع الجسد. كتبوا لي كومونتيرات، قولوا لي اش من فيديو بغيتوا تشوفوا وانا غادا نديرها لكم. بالطبع خاصني ندير الفيديوهات اللي نتوما باغيين تشوفوا، ماشي اللي انا باغا ندير، حيت داكشي انا ديجا كنديرو. نتمنى لكم نهاركم مبروك وفي امان الله. في امان الله. الله يحفظكم. حاجه اخرى اللي نسيت ما قلتهاش لكم وبغيت نقولها لكم واللي اصريت باش نديرها اليوم، هي انني نلبس هذا التريكو باش نعطيكم شويه د الموتيفاسيون. هذا التريكو هو اللي شريت، هو اول حاجه درت به الرياضه ديالي، هو هذا. دابا ولا كيجيني واسع ولكن عزيز عليا حيت كيفكرني منين بديت وتالي وصلت. ديما كنلبسو كبير ماشي مشكل، كنوحلو وكنخدم. ليسونسيال هي انني ندير الرياضه ديالي، وملي يجيني داك صافي عييت شحال وانا كنطريض وباقا هاد الشحمه وبغات تمشي، ولا باقي هاد الفخذ غليظ، ولا باقي هاد الجنب خارج. لا، كنلبس التريكو ولا كنشوف كنتعاود تجيني ديك الموتيفاسيون، ديك الجعله. لا خاصني نمشي، خاصني نوصل، ما بقى قد ما فات. يلا راه حنا قربنا. هذا هو البيت حتى هو اللي بغيت نعطيكم. وها علاش انا لبست هذا التريكو، بغيت نقولها لكم بحال هكا زعما باش نشجعكم معايا ونعطيكم ديك لونفي وديك داك الحماس باش ندير الرياضه ونديرها في الدار. راه نقدر نجي وإلا ما كنتش خدامه والدراري كيطيبوا، سمحوا لي كتبي الدراري، حطيت الدراري في المدرسه، جيت درت العشاء يطيب، الكوكوت كتصفى
نصفر، ولا اللي كان نجي انا نتفرج في دوزام 4 ام بي سي، نخدم شي فيلم تركي الا كنت متبعه، وندير الرياضه ديالي في الدار، ولا نخدم الموسيقى ولا اللي يعجبكم. دونك فوالا سيتي ام تيت انيك اللي يقول لي واش عندك شي تصويره بهاد التريكو. ما عنديش، كنت معقده وما كانش كيعجبني راسي، كنت كنتصورها من هنا. دونك ما عنديش تصويره، ولكن التريكو باقي في الدمه، وكاينين تصويرات اخرين اللي غادي نوريكم. يلا في امان الله، وندوزو دابا نمشيو نطريدو.